اسمع، قاعدة ندير لكم review كيما اللي يديروا هذيك soi-disant، ولا انا ما عنديش هذيك تخنديق ونبدا هكا وبشويه. ساعات ساعات تجيني النقه هذيك اللي نبدا هك، mais كي نقعد متحمسة والله ما اقدر اصبر. Okay، اوه صح، نجربها سنو. What، راكم تشوفوا؟ والله نستعرف بيك ارمس، اي فوق ماسكارا كما نقولوا حنا كحلة ماشي وكاكو شدت. قاعدين تشوفوا؟ نونو تخسريه يا والله normal normal. انا شوفوا فيها لقطة عندي كانت، شوفوا كنت قبل واش ندير، كنت زعما كي نشري قش جديد ولا مكياج جديد كنت نخبيه، زعما نقولوا عندي fond de teint، زعما بقالو نص وشريت fond de teint جديد، كنت نقول لا نخبي جديد والاخر اللي فيه النص لازمني نكملو، ما علاباليش واش هي. ولا زعما نشري قش جديد نقول لا نخليه للعيد ولا نخليه للخرجه اللي حتكون السمانه الجاية. كانت هاد العقلية قبل، mais درك انا ن profiter قش جديد كون حاب نلبسو درك نلبسو درك ونجي خارجه به. هادي ماسكارا واحدة اخرى، او black زدتو درتها لكم درك احمر، انا رجعناه black، black on black. كانت فيا normal parce que ياسمين تخلص. ايوه والله ما نكون نخلص انا ولا هكا. كانت العقلية قبل انه زعما القش جديد كي نشريه، زعما اليوم نروح نشري قش جديد وهكا ونبدا ن programmer، نقول كي نخرج مع صحاباتي خاطر جاي نلبس هذه اللبسه وهكا. هذيك وليتنا نستمتع انا بقشي، نحب نلبسو دركا نستمتع به دركا، مكياجي نستمتع به. كيما حكاية ال service، هذاك ال service يبقى للضياف، ما تاكليش فيه حتى يبقى للضياف.